يبدو أن الأزمة بين مجلس الشعب والحكومة لن تنتهي. حكومة تغيب عن الجلسات بعذر لم يقبله النواب، ورئيس مجلس يقرر رفع الجلسات للأسبوع المقبل. نبدأ الجلسة الآن الساعة 2:15. هذا أتصور هذه إهانة للمجلس، لا مش مقبولة بأي حال من الأحوال. كلنا عارفين المواصلات والطرق والحاجات دي كلها، عارفين إن في زحمة. أنا أتصور الحكومة ما احترمتش المجلس، وهذه إهانة موجهة للمجلس. ممكن الحكومة كانت تقول ان انا مش هقدر وما تخلوش الجلسة، يبقى في اتفاق ان الجلسة ما تكونش في هذا اليوم، هذا امر مقبول ان يكون في اتفاق ما يبقاش في جلسة في هذا اليوم. لكن ان جلسة 12:30 افضل قاعد لغاية الساعة 2:15 عشان ابدأ الجلسة، اتصور هذا امر غير مقبول بالمرة. يبدو ان الحكومة لم تستوعب حتى الان ان المجلس ده مختلف عن المجالس اللي قبل كده. ليس هناك اي اهانة للمجلس. يوم الاربع اجتماع مجلس الوزراء، انا كنت في مجلس الوزراء، كان عندنا اجتماع النهارده في هيئة الاستثمار. اول ما تم ابلاغي ان لازم ابقى متواجد في المجلس، غادرت اجتماع مجلس الوزراء وجيت على طول فورا. خلاص يا حسين. مجلس الوزراء اجتماعه كل يوم اربع في خلال اسبوع. معروف اجتماع مجلس الوزراء كل يوم اربع. بالامس السيد الرئيس كان قرار المجلس هو طلب حضور السيد وزير العدل، وكان السيد مستشار الوزير حاضر جلسة الامس، وقال انني اتصلت بوزير العدل وانه سوف يحضر غدا. لو كان مقرر اجتماع مجلس الوزراء لكنا سمعنا كلاما غير الذي سمعناه، او لو كان اجتماع مجلس الوزراء سيكون في نفس الموعد لكنا سمعنا كلاما اخر. نحن جئنا اليوم عشان نسمع وزير العدل ووزير البترول نستكمل اللي بيحصل. الحقيقة يا سعادة الرئيس في الشارع بيحصل حاجات بقالنا يومين، ويبدو ان هناك رد على نشاط المجلس، ويبدو ان هناك رد متعمد على ما سبق وان اوضحه المجلس بالذات في جلسة الامس. جلسة الامس المجلس والسادة النواب المحترمين وضعوا الامور في نصابها واعلنوا للشعب المصري كله وظيفة مجلس الشعب ايه ووظيفة الحكومة ايه. المجلس بيقوم بالوظيفتين، وظيفة الرقابة والتشريع من ناحية، ووظيفة خدمة الشعب في الشارع بأنبوبة البوتاجاز وغيره وغيره من ناحية أخرى. المجلس بيقوم بالاثنين، وقام امبارح الزميل الفاضل حسين إبراهيم ووضح هذا المعنى. يبدو أن هذا الكلام لم يعجب الحكومة، لأنها كانت تخططه لأمر آخر، كانت تريد إحراج هذا المجلس، ليس بدفع المظاهرات فقط حول المجلس كله في كل مداخل ومخارج المجلس فقط، ولكن بدفع المواطنين في الشوارع لأن يعلقوا مشكلة وخيبة الحكومة على هذا المجلس. الذي يتحكم الآن والذي يجب أن يساءل ويحاسب هو القائم بعمل رئيس الجمهورية الآن، ليس الحكومة. أنا لا أستطيع أن أضع كل شيء على رقبة الحكومة. الآن المجلس الأعلى هو الذي يقرر بقاء الحكومة من عدمها، هو الذي يقرر قضية التلغيم قبل التسليم. هناك تلغيم لكل قضايا الوطن في كل الوزارات قبل أن تسلم لرئيس جمهورية قادم. المطالب الفئوية يتعمد عدم الاستجابة إليها لافتعال أزمات في الشارع. قال السيد رئيس الوزراء ونحن في اجتماع معه كلمة صريحة نعيها جيدا، قال مسألة سحب الثقة اللي بتتكلموا عنها، اللي ادانا الثقة يجي ياخدها. وأنا أقول أن مجلس الشعب يستطيع سحب الثقة من الحكومة. أقول للحكومة وأقول للشعب المصري جميعا أن مجلس الشعب اللي انتخبتوه قادر على سحب الثقة من الحكومة، وقادر أيضا على تحديد مسؤولية رئيس الوزراء. طبقا للائحة المجلس الشعب يسحب الثقة من الحكومة ويحدد مسؤولية رئيس الوزراء، ونحن قادرون على ذلك. هذا المجلس مجلس منتخب من الشعب ولا بد أن يكون عند حسن ظن. أول رد اعتبار لهذا المجلس على ما صنعته الحكومة، احنا نستمر بس لابد من طرد الحكومة في هذه الجلسة. الأمر الثاني يا سيادة الرئيس، يا سيادة الرئيس، يا سيادة الرئيس، لا أوافق على ذلك. خلاص أنا هذا ليس من حقنا. الأمر الثاني يا سيادة الرئيس، لابد من البدء في سحب الثقة من الحكومة. مش عايزين نناقش بيان الحكومة ليه يا سيادة الرئيس؟ ما يصحش أبدا إن بيان الحكومة أكتر من 3-4 أسابيع وإحنا مش عايزين نناقش البيان. لازم نناقش البيان فورا، ثم نتخذ الخطوة المناسبة التي تليق بهذا المجلس الشعب تجاه هذه الحكومة المقصرة.
عبارة طرد الحكومة من هذا المجلس عبارة غير لائقة، ولا يصح بأي حال من الأحوال أن تقال هذه العبارة تحت قبة هذا المجلس. تحذف من المضبط. حكومة ايه يا ريس اللي انت بتحاسبها يا ريس؟ ما انت عارف السلطة مع مين يا ريس؟ السلطة مع المجلس الاعلى للقوات المسلحة اللي جاب عصام شرف، جاب شفيق وجاب عصام شرف وجاب الحكومة دي. واحنا النهارده يا ريس هيعملوا فينا اللي عملوه فيهم عشان الشعب يقول لك برلمان اهو جه ولا عمل حاجة ولا نيل حاجة، وبيقول لك الاسرائيل بيقفلوا سفارتهم وماشيين، يعني ممكن يبقى في حرب اختلاقية كده اهو ونخش في مرحلة بقى ما نعرفش احنا اخرتنا رايحين فين يا ريس. ارجوك لو عايزين تسحبوا الثقة من الحكومة صوتوا ان انتوا تسحبوا الثقة، قولوا ان احنا عايزين نسحب، قولوا هنمشي في اجراءات لائحية قانونية ليست بهذه الطريقة. اتفضل اجلس يا ريس. ليست بهذه الطريقة. اجلس يا استاذ مصطفى، احنا بنشتغل لائحي وقانوني. سحب الثقة مش برفع الايدي. اتفضل. توجه الى الحكومة قائلا استقيلوا يرحمكم الله. ترفع الجلسة على ان تبدأ الجلسة القادمة يوم الاربعاء القادم 28 الساعة 12:30. الجلسة اللي جاية يوم الاربعاء 28 الساعة 2:10:30.